كرك قابل للطي ومتعدد الاستخدامات، تجي وياها هذني عدات يفيدك ويغنيك للسفر ورحلاتك. عندنا سكين، وهم عندنا جداحة حجرية، وهم رأس درنافيس عدل ومربع. كرك قابل للطي ومتعدد الاستخدامات، تجي وياها هذني عدات يفيدك ويغنيك للسفر ورحلاتك. عندنا سكين، وهم عندنا جداحة حجرية، وهم رأس درنافيس عدل ومربع، وهم تقدر تستفيد منه لكسر الزجاج. هاي الرأس مالته كلها شغلات فقط في قطعة واحدة. طبعا هاي الكراك من أفضل والنوعيات كراك متوفر بصفحتنا، بها طبر، وهم قاطع للقايشات، وهم عنده قياسات من ألنكي مختلفة من 6 وحتى إلى 14 أو 12، وهم عنده فاتح للعلب الغازية، وهم تستفيد من هاي الأطراف للقطع الأخزان، وهاي همين كل هاي فقط في قطعة واحدة. ما شاء الله على جمال مالته. وهم تقدر تغير وضعية مالته بهي الشكل، بهي الشكل تغير وضعية مالته على الموت يسهل لك تزديف. وزنه خفيف، وهمين عنده لمسة خشنة وما يقع من ايدك بالسهولة. طبعا طول مالته تجي بطول 72 سنتيم، وهمين طول الكراك تجي ب 19 سنتيم، وعرض مالته فقط 13.5 سنتيم. وهمين تجي وياها هواية استخدامات، وهم الكرك مالته بها جراب مصنوع من قماش باللون عسكري، وتجي بسعر 30,000، وهواية استعمالات تستفيد منها لسفر رحلاتك. للطلب واستفسار تواصل ويانا واحنا بخدمتكم.